وانت مروح من réveillon، حاطط غنية في الكرهبة مع اصحابك، الاجواء مزيانة و calme والكياسات فارغة، اي نقول كياسات نتجاوزوا. فجأة تشوفوا دورية في ال rond-point، كلكم تدخلوا بعضكم، تصرفوا normal، تصرفوا normal. يا ولدي علاش ديما تدخلوا بعضكم هكايا؟ هاني معاكم، القانونجي شخصيا راكب معاكم. توقفنا الدورية، السلام عليكم، ورقك ورق السيارة. عادي من حق يغزر لبقيتنا ويقولنا بطاقة تعريفاتكم، عادي حقه كبوليس يتحقق من هويتنا حتى كان مانيش في حالة تلبس. شد البطاقات، بدا يحلل فيهم ويحكي في التليفون، والحكاية بدات تفوت الربع ساعة. وقتها القانونجي يتكلم ونقول له خويا كان c'est bon خلينا نقصدوا ربي، عنا برشا قضيات وما عادش وقت، sinon يولي تعسف في استعمال السلطة وتعدي على حقي في التنقل حسب الفصل 24 من الدستور، surtout اللي احنا ما عملنا شيء، قاعدين juste نتعاملوا مع اجراء روتيني اللي هو التحقق من الهوية واللي normalement ما ياخوش برشا وقت. كان تفهم وقال لي سكر فمك. وقتها استنى الفيديو الجاي.